مرحبا بكم في قناة بعبش بعبش بعبش. علقت ولا خلص بعبش، ما علينا بنكمل. بتجيب جلدة وعملة معدنية وقلم حبر ومخطاط ومقص خربان وزردية بصدية أو زردية ما بتفتح وعلاقة أمك. بنكمل، منقصها من هان ومنقصها من الجهة الثانية وبنكمل يا كبير. واللي ما بيعجبك بتسوي الشعبة وفجرة، بس دير بالك ها، لا بتخوض عليك، دير بالك ها. منطعجة ولا قطعج ولا قطعج، ده يصير يوجعني يطعج. يا الله يا كريم، هاي طعج الحمد لله. الجهة الثانية يطعج يطعج، ما بدي ولا قطعج، ما بدي. هاي سويناها من هان، بنجيبها من النص، تطعجها من النص كمان يا كبير. روح روح طالع معك طالعة بس. ومنكمل، دير بالك قزاز السيارات قزاز الدورة، دير بالك. ونسويها بالزرادية المصدية من النص. إيه كملنا ربع الشعبة. مرة كنت أنا وأخوي في الحارة، كل واحد معاه شعبة، أقول لكم إياها ما قلتها لحدا. كنا في الحارة أنا وأخوي ومعاه الشعبة وأنا معاي الشعبة، وهو مسك حجر وضربه في السما فوق. أنا بتخوث عليه بقول له يا راسي يا راسي. يا أخوان والله ما شلت إيدي عن راسي ولا الحجر في نص راسي. شفت نجوم الظهر وشفت العصافير بالزقزق ويق ويق ويق، وبعدين شفت كمان ضوء بطفي وبضوي ودعدرت في راسي. دير بالك تطبش اخوك ولا تطبش ولد جيرانك ولا تطبش اللي تطبشه. وهيك بنسويها، بنطعجها من الجهة الثانية. شايف كيف؟ دير بالك. اطعج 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 يا بكرج، طعج معنا الحمد لله طعج. انا بصدر شعب للوطن العربي والعالم، كل الدول بتطلب مني، بس انا ما برضى ما برضى. صناعة محلية. اطعج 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 يا كبير اطعج. طعجناها بيك صارت نص شعبة. بنكمل ما علينا. كمل اطعج اطعج. دير بالك بس على العصافير والحمام، مش حمام الجيران تروح تطبل لك واحدة بس كبيرة. اي والله بتلقى يعني بتشبعك، بس دير بالك حرام حرام. او البسس تروح للبسس تشمط، دير بالك. بنعاود نطعجها من الجهة الثانية في الزردية. هي الزردية عمر معاي مصدية، بس مليحة مليحة بتنفع. نقصها من نفس المستوى نفس المستوى. قص على نفس الجهة، قص من الجهة الثانية. يا كبير روح طالع طالع، اقطع يا قطاع اقطعي، يقطع شرك. بنجيب الزردية اللي مش راضية تفتح، ولك افتحي افتحي، فتحت معنا. ونثنيها نثنيها من الجهة الثانية. هذا مرة يا شباب كنت أنا وولاد الحارة ورحنا مكان بعيد بعيد، والله كان معنا شوية مصاري. فتنا على الدكان، شو بدنا نشتري شو بدنا نشتري، قلنا في بيبسي قزاز تعرفون اللي زمان. فاجا الزلمة بيحكي لي هاتوا ضمان عليها. من وين معنا ضمان؟ كل اللي معنا شوية مصاري. قلنا له يا عمو شو بدنا ناكلهن؟ بنرجع لك اياهن. والله شربنا البيبسي وحطيناهن على الصخر، واكسر يا ولد اكسر اكسر، ما خلينا ولا واحدة، وشردنا ولحد الآن بستنى فينا يا حرام. خسر في حقهن وقتيتها، كانت غالية، كان بدك تحط 15 قرش ضمانة إلها. بتروح. هاي طعجناها من الجهة الثانية في الزرادية المصدية. لوز الزراديات هاي منقنبز ونقي بشلن ببريزة بربع ليرة عادي، تلقاها زيهن. تلقى تنساش السكسكرايب
فعل الجرس يا كبير، فعل الجرس. طيب هيك صارت شعبة من الآخر، من الآخر يا كبير، للطلب ولا الاستفسار. لا لا، ما بدي أنا بصدر لأوروبا، وجوز أصدر كمية كمان شوي لروسيا وأوكرانيا. آه نجيب الجلدة، جلدة أي جلد مليحة، تحط العملة المعدنية، بتدور لك نص دويرة، نص دويرة يا كبير، والجهة الثانية كمان نص دويرة، وبترسم خط مستقيم عن نص الدويرة، وبتعلم، وهيك إن شاء الله بكون وضعك لوز. آه هذه البريزة بشتري فيها، شو بدي أشتري فيها والله ما أنا عارف. خلاص خليها بعدين هاي. فعلى الجرس، دير بالك، بتاخذ البريزة وبتروح تشتري في جرس الفرصة. طيب بنجيب المقص الخربان، ولا قص ولك، مش راضي يقص، هسه بقص ولا قص، بطلع الروح بقص. ما شاء الله معداتنا مستوردة من اليابان. مستوردين هذول المعدات كلها من اليابان. بنبلش نسويها دويرة، ولا المخططات لملمتهم من هان ومن هان. مخططات يا دول. قص يا كبير قص، واخيرا قص. هذا لسان افعى طلع، مش لسان شعبة. لا لازم نظبطه. هذا الفيديو بدنا يجيب لنا 30,000 لايك، دير بالك. قص يا كبير قص وركز، ما بدي. هيك صار معنا لسان الشعبة، نظبطه من هنا. شو الحكي؟ ايوه صار معنا الوضع لوز، لسان بني آدم، نفس لسان البني آدم. بعد مرات بده قص، لا بتخوط عليك، وشو بده قص؟ حرام. دير بالك، قزاز السيارات، قزاز الدور، والله انشمط قزاز سيارة، لا ابوك لا يكفكفك ولا امك لا تشلك شعراتك لا تعوسن وتحرمك، لا تصل التوجيهي من المصروف. هاي جبنا المقص الخربان وصرنا نقص من النص. شايف كيف؟ هاي بتفتح ثقب، والثقب الجهة الثانية يثقب عارضها من نقلة. ولا قص. ايوه اخيرا قص معنا المقص، خلص خلصنا منه. الحاوية، قصدي على المكان الثاني. هسا بنجيب المخططات اللي لمناهن، ثلاثات بنسوي، ثلاثات أربعات اللي بدك إياه، أنت حر. وإذا بدك الشعبة تكون قوية بتجيب سلك حديد من الآخر قوي مشان تظل قوية معك. بنسويها 4 ثلاثات، 3 ثلاثات، 5 ثلاثات، 5 أربعات، أنت حر. إذا أنت قوي أقوى نوع بتسويها 5 خمسات. نجيب المخيط ونفوته في الثقب، ولك فوت، ما بدي فوت. فات. بنسويها شناكل. شنكل. وشو شنكل. شايف كيف سهلة الأمور معك، سهلة. زي الجنزير، تعرف الجنزير نفسه، جنزير مغطاطي هذا. ومنجيب ومسويها هيك، صار معنا نص شعبة. يعني أي عصفور، أي يمامة، أي حمام اشمطها. لا حمام، لا حرام للناس الحمام. طبعا من هنا بتخليها، دير بالك لا تسكرها على آخر، من هنا خليها وسط، مشان تعود تفكها، دير بالك. ومن الجهة الثانية بنجيب ما نفوت كالجهة الأولى، يعني عادي نفس النظام،
وانت ظلنا اشرح لك تعبت وانا بشرح لك يا زلمه. خلاص اطلع الفيديو واطلع وتقرفنيش، كلنا ظلنا اشرح لك صوت صار يجيني. خلاص احضر وشوف. لا حبايبي حبايبي جمهوري، انتوا المشتركين في قناة بعبش، في المرة الجاية اذا ضبط معاي الفيديو هذا، المرة الجاية بجيب لكم درع يوتيوب، اليوتيوب نفسه ما صنعه، بس اللي اعطاني اياه. هاي بتسويها زي هيك وبتكون الشعبة واضحة لوز للآخر. هاي الشعبة شايف كيف؟ شعبة من الآخر، صنع محلي. اليابان بيستشيروني بس أنا ما برضى. وبتجيب هسه شايف كيف وضعها لوز، والله لوز وضعها. بتجيب الحجر، هذا الحجر اللي بقول لك عليه، اللي مش عاجبك فش منطفجرة، لا دير بالك ولا. وهيك بتكون الشعبة وضعها لوز على الآخر. لوز اضرب ولك اضرب، مش راضي اضرب، يلا شد اضرب. شايفين هذا شعبة وضعها لوز. يلا سلام عليكم، دير بالك الجرس واللايك والاشتراك. طيب يا كبير انت وياه، يلا طيروا، انا بدي اطير، قصدي انا بدي اطير، يلا سلام.